وليدي الله يرحمه. الله يرحمه ويوسع عليه، قولي الله يرحمه، ادعي له بالرحمة، ادعي له بالرحمة، ادعي له بالرحمة. نخدع وليدي ونخدع وليدي. ادعي له بالرحمة، ادعي له بالرحمة، قولي الله يرحمه. يا والله يرحمه. قولي الله يرحمه ويوسع عليه، قولي الله يرحمه ويوسع عليه، ادعي له بالرحمة. La tension خيي، la tension عنده، la tension ما مرض ما والو، ما هوش مريض. يمشي la tension، راح مسكين قعد 6 اشهر في الجزائر و la tension ضربته، ورجع برا وجا عندي وجا عندي وجا عندي وجا سكن هنا في الدار، وكان هنا مقابلني في الدار مسكين. وكي برا قلت له روح لوليداتك، قالوا له قلقوه ولادو راك عارف ما الحس قاعد رادي مساكن ما يعرفش. قلت له روح روح خيي، شديته وحده قلت له روح لوليداتك، وهنا تا وليداتك هنا ربي هاشم. ها 5 دقائق la tension ما عنده حتى مرض، ما عندوش كاع المرض وكاع ما يمرض. الله يرحمه الله يرحمه، الله ان شاء الله راه في الجنة، الله في الجنة. نطلب الله ورسول الله ودعم اللي راهي كاع حاضر، الله يجعل ربي يكشف عن انتم ان شاء الله. ارجع ارجع يستركم. امين. ارجع ارجع. ربكم الله ورسول الله ان شاء الله راه في الجنة ان شاء الله. يخفف عليه ان شاء الله، ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب. الله يرحمه ويوسع عليه، الله يرحمه ويوسع عليه. اللي يبغي عز الدين هذا يدعي له برحمة ربي، اللي يبغي عز الدين يدعي له. هذا هذا اخوكم مات، اللي عزيز عليه يدعي له بالرحمة، الله يرحمه. قلبه كبير، قلبه زين، ما في قلبه والو. الله يرحمه الله يرحمه ويوسع عليه. شدير خويا، امر الله امر الله امر الله. كراه كاع كان كاره وصعب عليها وين والله ما يغنيها والله ما يخدم هذه الخدمة. انسان متواضع متخلق، انسان يحب كاع الناس، انسان متواضع ويفعل الخير ويحب الضعفاء والمساكين والفقراء والضعفاء والمحترمين ويدافع عن المظلومين. انسان محترم رحمه الله. وكبرنا مع بعض، انسان فيه الخير ويبغي كاع ولاد quartier لهنا، وندعو له ربي بالرحمة. وش نقول؟ نقولوا الله يرحمه والله نعزو ولادو كاع، نقولوا ربي يرحمه مسكين. راك تشوف كاع ولاد الحي راهم هنا واقفين معاه. شا نقولوا حنايا اللي نقولوها ربي يرحمه ان شاء الله.